السلام عليكم خوتي، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، اموركم كلها مزيان. رجعنا بالجزء الثاني. الجزء الاول خليناها فاش الوالدة او خالتي مباركة بغات تعيط لفاطمة اللي في البلاد، ودابا غادي نكملوا على داكشي. قبل ما نبداو خلي معاك شي like وشي commentaire، ولا بزاف les commentaires، شجعونا باش نرجعوا التفاعل ديال القناة. خليك معايا وعيش معايا القصة. هادي 10:22 دقيقة ديال الصباح، فيلا خاوية كتصفر. انا فطرت وخرجت لخدمتي، ونزلات خالتي مباركة لل fauteuil اللي مقابل مع الزرده. جلسات وهي تجبد التليفون ديالها وهي تصوني لا فاطمة. هاد لاله فاطمة ولا فاطمة كما تنقولوا ليها، تكون عندها تقريبا شي 52 سنة، بنت دوار تمصلوحت، واحد ال village جا في النواحي ديال مراكش. كتجي للفيلا عندنا كل week-end، تشقى، تسيق، تخمل، تمسح، وبينها وبين الوالدة معرفة قديمة، وش الله دور دازو بيناتهم، تقريبا كيعرفوا بعضياتهم قبل ما نزاد انايا. واحد النهار جبدت معاها الموضوع، لا فاطمة، وصراحة شاطني بزاف داك الدريري عندي، خايفة يضيع من بين يدي وينسى راسو، ما يدير دراري بحال كرانو ويجيب ليا شي فضيحة. واش نقول لك لا مباركة، دريرة اليوم صعاب، ولكن بقاي مصدعاه حتى يهديه الله ويشد الخط. نهار يقول لك واخا نوريك البنت اللي بغا، طرقي ليه المسمار، راه بخير وخمير، يعني ماشي يلاه غادي يبدا، وراه بعقلو تبارك الله. لا لا ماشي هكاك، راني خايفة غير يجيب ليا شي سلقوطه من دوك اللي كيعرف، يجلس حتى شرف ويتزوج شي وحده تخلق ليه المشاكل. انا بغيت ليه شي بنت دارو على قد يديه وعلى قد الحال، اللي تقابلو وتبر بيه وتقابل ليه الوليدات. قالت لا فاطمة ساكته شحال كتفكر وهي تنطق، كتعرفي شي بنت من الدوار؟ خطفتيها ليا من فمي لا مباركة. هي فاش لقيتيني كنفكر، تنعرف شي جيراننا الله يعمرها دار، عندهم 3 ديال البنات، جوجات تزوجوا وبقات الصغيرة ما سمعنا عليهم غير الخير، حطها على الجرح تبرا. ايوا هكا نبغيك يكون خير ان شاء الله، خاص غير يتشد ليا ويقول واخا، وديك الساعة نعجبك. جلست خالتي مباركة كترجع السين اللور حتى وعات براسها وفاقت من القلبه، من بعد ما سهات وفكرات في شحال من plan ودخلت للريبرتوار وهي تدوز النمرة ديال لا فاطمة. واخيرا جا النهار اللي شحال وهي كتسنى فيه. الو صباح الخير لا مباركة، صحتك لاباس؟ لاباس الحمد لله. ياك ما خاصك شي حاجة نقضيها ليك؟ لا لا، تصنتي ليا مزيان وحلي معايا ودنيك. هاد السبت فاش تكوني جاية جيب معاك التصويره ديال البنت اللي كنتي عاودتي ليا عليها، بغيت نوريها للسي محمد. ايوا هنيه عليك، هي تشد ليك وبغى يتزوج، من بعد نعاود ليك، ما تنسايش اللي قلت ليك. جا السبت وجات معاه التصويره، شداتها خالتي مباركة دوزاتها من la visite technique، كلشي هو هذاك. سميتها فاطمة الزهراء، 22 عام، niveau bac، 162 متر، اسره كادحه تحت عتبات الفقر، باها فلاح بسيط، امها ربة بيت قابله البهيم والكوري. كون رجعت ليام خالتي مباركة اللور والله لا حتى ما تشوف فيها ولا تقبل حتى تسمع بها. ايامات ال coupe ديال الشعر في الثمانينات، صباغه، تبوكيصه، فلوس، طوران. ملي شدات التقاعد تبلدات شوية ولا تفكيرها بحال ديال لا فاطمة. وصلت 7:30 ديال العشية، دخلت للفيلا زربان، باغا ندوش ونبدل عليا نخرج للحق بصاحبي غاليد، مشيو ندوزو samedi soir زاهيه، حتى الماكلة ما كليتش. باش عيط ليا الوالد، اجا وليدي شوف لقيت لك واحد بنت الناس دريويشه، بنت الناس دراوش تقابلك وتبر بيك. وصدعاتني الصراحة وصدماتني، ما كاملاش حتى السيمانة قلت نسيت الموضوع. سيمانه باش تشهر OK وبزاف، غير باش تهنيني من صداع الراس اش كندور في عينيا، خصوصا ملي قالت لي وجيب لي تليفوني وحده التلفازه نوريك التصويره ديالي. جبت التليفون على سعدي ووعدي، جلست حداها والكانه ديال الصهير مشات، خسر ليا ال moral. طفيت التليفون باش ما يبرزطونيش خالد والدراري والبنات حتى هما. وراتني التصويره بقيت غير كنشوف وساكت، تنقول بيني وبين راسي بنت زوينة ما بينش عليها niveau bac، ولكن ماشي بحال البنات اللي كنعرف، ما بيناش عليها حتى بنت العروبية. ما بغيتش نعيق ونطول الشوفه ورديت لها التليفون. واش نقول لك الوالدة، شوفي انتي اللي عارفه سوق النساء وانتي اللي تعرفي لي احسن مني. انا كيبان ليا ولدي خير البر عاجله، مشيو شوفهم ال week-end الجاي شنو بان ليك. وشوكاتني عاوتاني، واخا الوالدة اللهم يسر. ودغيا طارت ديك السيمانة وجا ال week-end وانا راسي مرفوع، السيمانة دازت عليا بحال الطيارة. جبت الطوموبيل من lavage، دزت للفيلا. لقيت خالتي مباركة ولا فاطمة هازين السكر، الشكلاط، الورد، نتوما مالين الخير وكيتسناو فيا. هزيتهم، شدينا الطريق وكلشي ساكت كيخمم في مشاكل. من وصلنا لل village درنا مع ال piste تقريبا شي 2 كيلومتر، طلع ليا الدم والطريق كله مغبره وحفاري وداك الكياس الصغير. ويلا غسلت الطوموبيل ال Audi A6 حاضره بزاف، مرة كنسمع باق راق، كنسمع القاع ديالها كيتقاس مع الارض بحال الا كتقيسني في عينيا. ما وصلنا تغفر لي الله الذنوب، والطريق بينما ال départ لقينا الناس كيتسناو فينا للغدا، وخا العصر قبل ما ندخلو مساكن. هضرت مع خالتي قلت ليها ما نفوتوش نص ساعة عافاك الوليدة مزروب، رحبوا بينا الناس، شي دراري صغار جمعوا على الطوموبيل، العيالات ديال الجيران كيطلوا من الشراجم، وهذا هو السعد الميمون. فاطمة الزهراء بنت السي ابراهيم هي صدقات لها الوقت. جلسونا في واحد البيت كبير وبارد على قد الحال، مسقفينو غير بالقصدير والخشب. رحب بينا السي ابراهيم، جات العروسة بقى كيعاودنا على الشتا ديال هاد العام ما جاتش، على الحرج، الغلا ديال العلف، الحواله غاليين، وانا شاعله فيا العافية، باغي متى نوض نخرج في حالي. شوية بانت لي فاطمة الزهراء داخله، كتبان طويلة على التصاور، طالقه شعرها قاده الحالة، حطات لينا ما في الطابله وسلمت علينا، حشمانه باغا تموت، انا وجهي مقصدر. كيف شافتها خالتي مباركة دخلت للموضوع نيشان، جينا قاصدينكم السي ابراهيم والمقصود الله، طالبين يد بنتكم الولد اختي. ما قالش ولدي السي محمد، ما عرفتش علاش. السي ابراهيم حتى هو ماشي من العاكزين، كان كيتسنى الفرصة. البنت بنتكم انا لاله مباركة، ما تسالوني غير ندعي ليهم الله يواتيهم الخير. شوية نغزوني، قالت لي خالتي مباركة نوض سير للبيت الاخر هضر مع البنت وشوف واش عجباتك. وسيدي ربي وسيدي ربي باش تفرع الراس، ندمت علاش قلت واخا. ما تبزز يتسبقني لا فاطمة وراتني البيت، لقيت فاطمة الزهراء جالسة فيه، سلمت عليها حشمانه باغا تموت، كرهت الارض تسرط وتخشى فيها باينة بلديه. قلت لها واش عندك شي شروط؟ قالت لي لا. شحال في عمرك؟ قالت لي 22. قلت لها انا notaire باش نجيك من الاخر، بغيت شي بنت الناس تقابلني، تقابل الوالدة وتقابل الدار. حركت راسها بالايجاب وقعدت ساكته شحال، نض جمعت الوقفة وقلت لها حتى نتفقوا على المسائل الاخرى في التليفون. قالت لي راه ما عنديش التليفون اسمح لي. بقيت غير كنشوف فيها، شنو نقول في هاد الوقت اللي البنت ما عندهاش التليفون، ما فهمتش. قلت لها واخا دابا نصيفطو لك مع لا فاطمة. خرجنا من عند الناس ما سخاوش بينا الصراحة، وقلنا لهم غنردوا عليهم الخبر في التليفون. ركبت خالتي مباركة حدايا وخليت لا فاطمة في الدوار وزدنا في حالنا. في الطريق سولتني خالتي امضره شنو بان ليك؟ قلت لها ما بيهاش، كتبان بنت دارهم دريويشه داخله سوق راسها، تسناو النهاية وغتعرفوا واش داخله سوق راسها ولا لا. حتى انا داكشي اللي بان ليا الوالدة صافي، وسكتنا بقينا غاديين طالقين الموسيقى حتى وصلنا. وجبي خالتي الا عجباتك نطرقوا المسمار الشهر الجاي. ناري الوالدة ماك زربانه. قلت لها خير البر عاجلها ولدي، هاد الناس راه ما عزيز عليهم الدخول والخروج، ياك زيانت لك النية، اذا نتوكلوا على الله وما تضرب حساب لوالو، انا غندير لك عرس يعاودوا عليه الناس سنوات منين ومنين. بقيت فاهم والو الصراحة، زربه هي زربه خايبة. بقيت هاز الهم غير لصحابي وصحاباتي الا ساقوا الخبار وشافوا مرات ال notaire، اشهر notaire فيك يا مراكش. ولكن بيني وبينكم عجباتني البنت على قد يدي وماشي فريفره بحال هذوك اللي كنعرف. صارت الحلقة هنايا، سمحوا لي ما طولتش هاد المرة، ولكن باش نرجعوا التفاعل ديال القناة غنبدا ندير لكم 2 حلقات في حلقة واحدة. تسناو راه جاي ال suspense. هاد الحلقة ما كانش فيها بزاف ديال الاكشن، ولكن الخاتمة هي اللي غتصدمكم. شنو كيبان لكم يوقع في الاخر؟ نتزوج بهاد السيدة ولا لا؟ شنو ال plan اللي غيطرا بيني وبينها؟ خلوا لي الراي ديالكم في commentaire، وما تنساش معاك like، commentaire، partager الفيديو مع صحابك الى عجبوك، ونتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله. راه يكون نهار السبت.